اجديا. واش؟ لقاو تصويرة مكتوب فيها جقابيل وخطوط. تصويرة من هذه؟ ما عرف، تقول في عرس. هذا كاش طفل جاقبل في تصويرة والديه بستيلو برك. اجديا واه لا لا. اتل منين كنت صغيرة قطعت لنا نص الالبوم تاع التصاور وكليتهم بسنيك اللي عنده فيقورة قاع مذقتها له. انا؟ ايه راك ماكل نص الفاميليا. ها بصح التصاور اللي يلقاو فيهم راهم danger. danger يا اترك فاه danger، وري نشوف. ها ما حبش يمشي الفيديو، راها الانترنت ضعيفة هنا. ما عرف ابني الانترنت هذه الريح اللي يجي تروحوا معاه. بصح ثاني فوقتنا في ياسر حوايج. ها وش نقول لك، توالم توالم. اجديا شوف شوف شكون هذاك اللي واقف؟ ما عرف، وذا له واقف عند الجبانة في الخلاء. اجديا هاو يدير في السطوب، احبس له احبس له. خير عمي الهدروق، لاباس والله. اهلا محيشي، وش راك دير لهون؟ رايح لل village والله. ايه اطلع اطلع. سيدي سخانع. وانت وش جابك لهون في ذي القوايل؟ نفركت برك. على من تفركت؟ حقا كبار جدك الله يرحمه الحاج الترعي وراه في ال village ومدفون مسامي بوي، وجداتك راها عند الباب مع الدخلة. ايه راني عارف عارف، على بالي راني فركتتها قبر قبر وجيت هنا نفركت ثاني. هات الجبانه ذي راها قديمة ياسر، ما عندك ما تفركت فيها. وقدوة نروح لتاع المدينة ثاني ونفركتها كل. هاتلك ما عندك جدك ما نعرفوهش، راك تحوس عليه والله. يا وراني نحوس على زهري. زهرك؟ هاتل تحوس على زهرك في وسط الموتى. ما تعرفه قادر نلقى مولا دعوتي ثم. هاتل وش خاصك انت؟ 97 كيلو الله يبارك، تضرب الحيط تماركيه ولسه جاي للدنيا، وش راك تحوس؟ يا ودي نحوس على اسمي، ما لقيتوش في اللائحة نتاع السكنات، قلت بالك نلقاه مدسوس في كاش قبر. اهافيد اهافيد، هاتل زين فالك، مازلت صغير راسي. يا وانت ماكش عارف اسمي ما لقيتوش ثاني في المسابقة نتاع التوظيف. ما ربحتش. ما ربحتش، شاركت مع 3000 واحد وربحوا 3 منهم وما خرجتش معاهم. هاتل بصح فهمني درك واش دخل المقابر في الوسط؟ شوف باه نبدا له هذا، نجي نخطب ما تصلحش، خرجت l'ANSEJ فزد ال matériel كاع وراح مذق، جربنا الفلاحة نشوف البير من الماء، شرينا دار باه نتهناو من الكراء، دخل لينا الواد في نص الليل ودا كلش معاه، واش نزيدك؟ حيه ما هي رازقه. بابا وراني خايف كاش نهار نجي نلوح الكسرة في فمي نحطها في وذني. وذنك هاتل وش بيك مخبل هاك، علاه راك تلبز؟ علاه؟ مانيش نلبز اسي. راك تلبز ياسر ابن عمي، روح روح ارقي روح. مازال ما نرقيش. وش هادك؟ ما عندكش زهر في الراقي ثانية، أنا نعرف واحد درك نديك ليه. ما نروحش حتى نلقى تصويرتي في كاش ما جبانة. أنت انت مرشح روحك للموت والله. يا عمي الهدروقة والله ماك مبروشي معنا طول، يا وراه صاير الباطل. شوف أزي. أجديا. واش انت ثاني؟ راه يقول لك على التصاور اللي مجقبلين اللي يلقاوهم في الجبانات. تاع جذول. نتاع شه نتاع شه، قلت لك ماكش مبروشي معنا يا عمي الهدروق، راه صار الباطل في الانترنت. تفهموني بالعقل، تعرفوني خاطيني للفرتنتات هذه. أجديا راهم داروا حملات النظافة ويفركتوا على السحور المدسوس في الجبانات ولقاو ما لقاو تصاور تاع الناس وعليهم طلاسم وشعاويذ أهافيد حسبنا الله ونعم الوكيل. ها والله هسي نظل نحوس على تصويرتي من جبانة لجبانة، كل راني نلقى روحي معاهم ونفك هذا الأعمال اللي راح قابضتني هذه. اتل قال لك انت راهم دايرين لك، انت يديروا لك الاعمال انت يا وانت اللي يديروا بيك الاعمال. اواه jamais نعرف روحي انا راني مسحور انا. اقول لي ربي شكون اللي دوني سحرك انت وش يقضي بيك هي؟ Déjà فاميلتك كاع بخير عليهم، انت المهرود فيهم وكل بالعوض انت اللي تسحرهم مش هما اللي يسحروك. يا وانا راني شاك في كاش مرة دايرت لي من الاخر. ذاك الزين اللي بيك ولا الصوارد، و déjà كون سحرتك راها تزوجت بيك ظلها مرة. ملا علاه لي نخطبها ما تصدقش. ابني حاجة بيناتنا، الناس الكل عارفينك موسوس، اللي تخطبها توسوس منها وتولي تبطل وحدك وحدك. و l'ANSEJ علاه ما صلح ليش؟ انا ملي نعرفك انت عمرك ما كسبت 5 ملايين ورا بعضهم، روح دير dossier ب70,000 وصبحت بال matériel وعطية للذريه يلعبوا بيه وراقد لي في الدار، تحسب روحك معلم والله. يا وكاين قاش يخرجوا l'ANSEJ وخلصوا دينهم وزادوا خرجوا ANSEJ واحد اخر. والفلاحي علاه نشف الماء من البير؟ هات الحاجة la nappe تاع الماء اللي تحت الارض هبطت في جهتنا كل، حاجة راه الجفاف اسي، الناس الكل تشكي، ولاو يحفروا على 180 و200 متر وما عرف لي يلقاو، وانت تسترخص رحت حفرت لي 2 مترات وتقول لي نفلحها. ايوا زيد قول لي ثاني الدار اللي شريتها وقرقت مش من السحور، قول لي مش من السحور. ها راكم ساكنين في شعبه يا بن عمي، ها راكم في واد، الواد يدور يدور ويرجع لطريقه، وانت لاه جاي في طريقه وي لاه. اجديا معناتها مش مسحور ولا شني؟ يا ودي ما عنده لا اعمال لا والو، هو موسوس برك، رابط حياته في حوايج مش متاكد منها. كيفاه هذا؟ اديها من عندي رسمي، انت ماكش مسحور، انت رايك تالف برك. شوف روح زوفر، واذا ما جبتش 200,000 للنهار. بحالك يا عموا، واش رايك تتطوع معاهم؟ فاه في التنظيف تاع المقابر. بحالك. شوف ابني، اذا حاب تتطوع من القاشي وتنحو الاسحار بها ونعمت، كاش واحد مضرور ولا كاش مخلوقه تفك عليها الضر وتدعي لك دعوه زينة ما تعرفه، فلا ربما تقلع من وراها تقلع زينة. نقلع ايه، حاب نقلع، انا حاب نقلع. يا عمو دعاوي الخير زينين راهم ينفعوا، قالتها لي جداتي. اما لا سمع عمي الهدروق، راك مستعرف بالسحور. مذكور في القرآن، هذه حاجة مفروغ منها. وقداه واحد كان مضرور وفكوا عليه السحر وريحه ورجع كما بكري. بصح يجيني واحد فاشل، الناس الكل عارفينه باللي فاشل، ويقول لي راني مسحور، هذه قاع عقوبها هذه. اجدي المشكل كي تكون عقلية جماعية راها ثم المشكلة. اما لا وش الحل؟ وش نقول لك يا بني، انتم مناقيين، كان لقيتوا الاسحار تفسخوها، كان ما لقيتوش ربحتوا النقعه. واصلا هذه الروح الجماعية نتاع التنظيف وال collaboration هذه خاصتنا ياسر وفي كل شيء في كاع المجالات. هيا ان شاء الله، هي مريق لي قدوة ان شاء الله ندماري معاهم.